بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا حل التمرين السابع دائما من درس النهايات والاتصال ثم الاشتقاق. اعتبر الدالة المعرفة بما يلي: اف لإكس يساوي إكس على راسين تخوازيام ديال إكس كاري بلس أن. السؤال الأول: حدد دو دي اف ثم النهايات عند محددات التعريف. إلى الحل: اف لإكس كتساوي إكس على راسين تخوازيام ديال إكس كاري بلس أن. السؤال الأول: دي دو اف، دونك دي دو اف اتيغال، دايما كنتبعو نفس الطريقة بحيث اكس كاري بلس ان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. حنا كنعرفو بان كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، عندنا اكس كاري بلس ان توجور سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. علاش؟ لان اكس كاري سوبيريور ايكال زيرو بلس ان يعني سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك دي دو اف اتيغال moins l'infini plus l'infini. ثانيا النهايات عند محدد التعريف. دونك النهايات لا ليميت ديال f لx en plus l'infini ديال x كاري x على يساوي لا ليميت ديال x على راسين تخوازيام ديال إكس كاري بلس أن أو بلس لانفيني إيكال لا ليميت أو بلس لانفيني نا إكس موجب سوبيريور أو إيكال أ زيرو. دونك ممكن نكتبو على شكل راسين تخوازيام ديال إكس على بويسونس 3 سور راسين تخوازيام ديال إكس كاري بلس أن يساوي لا ليميت اون بلس لانفيني واحد راسين هنا اكس على بويسونس 3 اكس كاري بلس ان تخوازيام اللي هي لا ليميت اون بلس لانفيني، عفوا غندير راسين دونك يساوي راسين ديال اكس 3 سور اكس كاري بلس ان. حنا كنعرفو بان النهاية الجذرية كتساوي راسين تخوازيام ديال ليميت ديال الحد اللي عنده اكبر اس على الحد اللي عنده اكبر اس، يعني اون بليس لانفيني. لاحظوا انا راه كنحاول نبسط. دونك لا ليميت ديال اكس اون بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. بنفس الطريقة غنحسبوا لا ليميت ديال اف لإكس اون موان لانفيني، دونك يساوي لا ليميت ديال x sur racine troisième ديال x carré plus 1 moins l'infini. donc في هذه الحالة x inférieur à 0 يساوي la limite moins l'infini ديال racine troisième. donc بما أن x inférieur à 0 donc غنديرو هنا moins x à la puissance 3 باش نحتفظو بنفس النتيجة. غنزيدو ناقص هنا على racine troisième ديال x كاري بلس ان او موان لانفيني. ردوا البال، هنا درت ناقص باش يبقى عندي هذا العدد كله موجب، لان اكس لابوس اكس اصغر من صفر يعني اكس على بويسونس 3 اصغر من صفر يعني موان اكس على بويسونس 3 كبر من صفر. دونك فاش غنخرجوه من تحت الراسين غيعطيني موان اكس فوا هاد موان، غنحصلو على نفس النتيجة اللي كانت عندنا سابقا. دونك يساوي لا ليميت ناقص لا ليميت او موان لانفيني، هاد الناقص خرجتها تحت لا ليميت ديال راسين موان اكس 3 سور اكس كاري بلس 1 يساوي موان راسين تخوازيام ديال لا ليميت ديال موان اكس او موان لانفيني. هنا غتعطيني بلس لانفيني فوا موان يعني موان لانفيني. دونك ممكن نقولو بأن لا ليميت دو اف دو اكس او موان لانفيني اتيغال ا موان لانفيني. نمرر السؤال الموالي.
السؤال الموالي يقول احسب الدالة المشتقة ورسم جدول التغيرات. دونك عندنا اف لإكس إيكال إكس على راسين دو إكس كاري بلس أن. دونك اف بريم دو إكس على شكل U على V. دونك إكس بريم فوا راسين دو إكس كاري بلس أن موان إكس فوا راسين دو إكس كاري بلس أن بريم على راسين دو إكس كاري بلس أن تو أو كاري يساوي لا ديريفي دو إكس هي واحد. كتبقى عندي راسين دو إكس كاري بلس أن. هنا تخوازيام، هنا تخوازيام، هنا تخوازيام، هنا تخوا ناقص إكس فوا. دونك لا ديريفي نخليو غادي نكتبو المقام هو الأول أو كاري. لا ديريفي ديال راسين تخوازيام يعني أن سور تخوا فوا لا ديريفي ديال إكس كاري بلس أن هي دو إكس سور لا ديريفي تخوا عفوا ماشي لا ديريفي إكس كاري بلس أن تو أو كاري إن موان زان تو أو كاري. دونك النتيجة غتعطيني يساوي غنوحدو المقامات. دونك المقام مع المقام غتولي راسين 3 إكس كاري بلس 1 تو على بويسونس تو على بويسونس 2 تو على بويسونس 2 تو على بويسونس 4 مع واحد 3 هي هادي. وهنا غنضربو البسط في المقام تعطيني 3. وهنا كاين واحد راه غنبينو كاين على بويسونس 1 فوا على بويسونس 2 هنا على بويسونس 3 مع راسين تخوازيام غتمشي تبقى عندي إكس كاري بلس 1 موان هنا 2 إكس كاري. دونك النتيجة نحصلو على النتيجة التالية اف بريم دو إكس تساوي 3 إكس كاري موان 2 إكس كاري يعني إكس كاري بلس 1 sur 3 fois racine troisième ديال x كاري بلس 1 2 كاري. والدالة المشتقة كتبان بأنها أكبر قطعا من صفر. لاحظوا بأن دائما تكون أكبر قطعا من صفر لأن x كاري بلس 1 دائما أكبر قطعا من صفر و x كاري بلس 1 دائما أكبر قطعا من صفر. وبالتالي f تزايدية على موان لانفيني بلس لانفيني. السؤال الموالي ادرس الفرع اللانهائي للمنحنى سي اف عند بلس لانفيني. دونك باش ندرسو الفرع اللانهائي رابعا الفرع اللانهائي عند بلس لانفيني. عندنا لا ليميت ديال اف لإكس اون بلس لانفيني تيغال بلس لانفيني. اذا ممكن نحسبو لا ليميت ديال اف لإكس على اكس اون بلس لانفيني اللي هي لا ليميت ديال اكس سور راسين اكس كاري بلس 1 بيان سور غنقسمو على هاد اكس يعني غنضربو هنا فوا اكس و بلس لانفيني غنختزلو بإكس تبقى عندي لا ليميت اون بلس لانفيني ديال واحد على راسين دو اكس كاري بلس 1 اللي كتعطينا صفر. دونك اف او سي اف يقبل فرع شلجمي عند بلس لانفيني تجاهه محور الأفاصيل. نمر للسؤال الموالي. لتكون جي قصور اف على صفر بلس لانفيني بين أن جي تقابل. دونك سادسا
من جي نحو مجال ك يجب تحديده. دونك جي قصور ثالثا جي قصور اف على مجال صفر بلس لانفيني. لدينا اف متصلة على هذا المجال و اف تزايدية قطعا على صفر بلس لانفيني. إذن جي تقبل دالة عكسية معرفة من صفر بلس لانفيني نحو جي. على غنرجع للرتابة ديال جي اف بريم. دونك نسيت مرسمتش الجدول، نزيدو للأسفل. دونك جدول التغيرات، يكون على هذا الشكل. عندنا اف بريم لإكس مولا انفيني بلس لانفيني ثم اف لإكس. هنا اف بريم لإكس قلنا تزايدية يعني زائد، هنا تزايدية قطعا، هنا موال لانفيني هنا بلس لانفيني. اف دو زيرو تيغال بيان سور زيرو لأن عندي في البسط إكس. دونك اف دو زيرو تيغال زيرو. دونك المجال هنا بلس لانفيني، المجال جي نحو مجال جي جي يساوي اف أو جي عفوا جي اللي هي اف ديال زيرو بلس لانفيني اللي هي صفر بلس لانفيني. بسيط. دونك ندوزو للسؤال الموالي. سابعا حل في ار بلس المعادلة جي موان زان لإكس ديال راسين تخوازيام ديال إكس كاري سور دو إتيغال أ إكس. سابعا لنحل المعادلة جي موان زان ديال راسين دو إكس كاري سور دو يساوي إكس. يلا كنتمنى تكون هي هادي راسين تخوازيام يساوي إكس. دونك راسين تخوازيام لا يكافئ أن جي لإكس كتساوي راسين تخوازيام ديال إكس كاري سور دو، و جي لإكس هي إكس سور راسين تخوازيام ديال إكس كاري بلس أن إتيغال راسين تخوازيام ديال إكس كاري سور دو. نرفعو أس 3 ونحصلو على النتيجة التالية: إكس أس 3 على إكس أس 2 زائد 1 يساوي إكس أس 2 على 2. يكافئ أن 2 إكس أس 3 يساوي إكس أس 4 زائد إكس أس 2. يكافئ إكس أس 4 زائد 2 إكس أس 3 زائد إكس كاري يساوي إكس أس 4 ناقص هنا يساوي صفر. ممكن نعمل بإكس أس 2 عامل إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد 1 يساوي صفر. يكافئ أن إكس أس 2 أنها متطابقة هامة، إكس ناقص 1 لكل أس 2 يساوي صفر. يكافئ أن إكس يساوي صفر أو إكس يساوي 1. ممكن الآن نتأكدو نحسبو جي دو زيرو
غنعرفو بأن جي دو زيرو تيكال زيرو اللي هي هنا إلا عوضنا بزيرو جي دو زيرو حنا كنعرفوها زيرو، إلا عوضنا بزيرو غنلقاو بيان سور زيرو. ثم جي دو ان لي جي دو ان ممكن نحسبو جي دو ان جي دو ان est égal 1 sur racine troisième de 1 plus 1 اللي هي 2 اللي هي racine de 1 sur 2 à la puissance de 3 racine troisième. دونك اللي هي اللي هنا إلا عوضنا ب1 غنلقاو 1 على 2 racine troisième. دونك مجموع هاد الحلول اس هي 0 و 1. السؤال الموالي لإنشاء دونك غننشئو فقط سي اف. دونك هذا هو البرنامج. أول حاجة كنرسموها هي جي لي اكس اللي هي إيكغيك يساوي اكس، وهذا المستقيم المعادلة إيكغيك يساوي اكس. دونك باش نرسمو جي اف لي اكس ديجا كتبناها اكس على راسين تخوازيام ديال اكس كاري بلس ان. لاحظوا بأنها دالة تزايدية من موال لانفيني بلس لانفيني، وكتقبل فرش الجميع اتجاه محور الأفاصيل عند بلس لانفيني وعند مواه لانفيني. دونك باش نرسمو الآن سي لو جي فيكفي أننا نرسمو المماثل للشكل بالنسبة للمستقيم إيكغيك يساوي إكس. هنا راه ممطلوبش منا نحسبو الدالة العكسية ديال اف بيان سور. وهذا الرسم وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش ديروا جيم للفيديو ديالنا على القناة ديالنا باك مدرسة الرياضيات والفيزياء، وتابعونا على صفحة الفيسبوك مدرسة الرياضيات. استودعكم الله وإلى فيديو مقبل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.